السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم احنا حلقتنا عن الحيوانات وتهجين الحيوانات، تهجين الديك على القبج، وتهجين الحمامة الأليفة او الارفلي، اذا تعرفون الارفلي على الفختاية الكريمية. يعني تهجين ما شفت منه بحياتي. نفتر بعد احنا على محمية ابو صقر، وخليكم ويانا. هذاك ابو صقر، شلونك؟ شرفتني. رحمة الله على والديك. طبعا ابو صقر بالشغل واجينا شفتناه شفت، يعني لا خابرناه ولا قلنا له راح نجيك، فاجينا وشفنا العجائب ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. تشوفون هذا الارفلي؟ هذا الارفلي مزوج الفختيه البيضة اللي بصفة، هذا ابنهن هذا لا هو زاجل، لا هو حمامه، لا هو فختيه، ما معروفة شغلته. يعني شوفوا هسه هاي فختيه، هاي البيضة، هاي الحمراء، ذن فخاتي، وهذا الهجين. شوف هذا ابوه، باعوا ابوه شلون، يعني طير ضخم، وشوفوا امه شلون فختيه ناعمة. هو طالع لا هو ضخم ولا هو ناعم، ومن يكورف من يقر يعني يريد يزاوج تختلف، لا هو يكورف ولا هو يبقبق. شو تقول عبود؟ وعلي بين قوسين يمسلت، من يكورف يمسلت، وعلي يشخبط. هذا هو. شوف هسه هاي فختيه الكريميه، وهذا هو، وهذاك المفراخ الثاني. طبعا هذا اول مفراخ، وذاك المفراخ الثاني بعده صغير هيك. هسه راح انزل لكم اخو صغير وشوفوا مطورد عليها. والله ها خلينا نشوف والله وين راحت. هاي يروح وراها وين ما تروح. شوف هاي نثيته، هاي البيضة، باع شلون راح يروح وراها. شوف هي راحت لها المرة. ايه هسه هي اللي غاد بيناتن هذا الزاجل العالي. هسه شو يدور عليها، يدور بس يشوفه يروح لها. شوف شلون طار وراها، حطيبها. ايه والله خلينا نشوف هسه يروح لها. هسه هو مستؤذن يريدها. باع شوف مطارد عليها. شوف هذا ابنه. هسه الابو الارفلي والابن هذا الاحمر، وهاي امه، هاي الصغيرونه البيضة. ها هي هاي اي تيهت انا، بيها طقات حمر. ابنها طلع احمر، يعني هسه الابو جناحاته بيض وصدره ابيض، والام بيضة وبيها طقات حمر، الابن طلع كله احمر. خل انزل لكم ذاك الفرخ الصغير وهم شوفوا. شوفوا حلقها، حتى حلقها مشقوق من الزق. شوفوا نشوف الفرخ الصغير، ابنها الجديد مال المفراخ الثاني. لا هذا ابنها الثاني هم احمر نفس اخوه. هسه هذا اخوه. وين اخوه عبود؟ الاحمر وينه؟ ها؟ وين ما اشوف. هذا يتكفش. هذا وين؟ مرتين. بالاخير؟ اي ذاك. هذاك اخوه. خلينا نروح نتقرب عليه. فختية والله، فختية 100%، بس هو يعني لا هو فختية ولا هو حمامة. شوف شوف، وهاي هذا اخوه. ارفلي، هذا الارفلي ونثيته الفختيه هذيك راحت لابنها، عود تريد ابنها. شوف شلون تقتل بهاي الفختيه، هاي امه تقتل بالفختيه حتى تاخذ المكان مال ابنها. هذا فحلها الاحمر فختيه على ارفلي ذبن. هاي النتيجه، هاي النتيجه ذبنها، سبحان الله. زين عندك يا عندك هاي. وهاي بعد هاي باقي الطيور، ال golden finch، البنغالي. بعد راح نروح للمحمية مال الخضيري، وخلينا نشوفكم التهجين الثاني. طبعا ابو صقر قاضيها هجن الذيب على تكرمون الكلبة، وذبن عنده هجينات تتذكرون؟ اي، وهجن الحمامة على الفختية الكريمية، وهاي النتيجة. وراح نشوف والله التهجين الثالث، هذا التهجين الثالث، خل اشوفكم اياه. التهجين الثالث البش المصري هذا كلكم تعرفونه، هجنه على الخضيري البري، ذبن هاي النتيجة، ذبن مصرية ناعمة وما بيها ثومة مثل باقي. شوف هسه هذا المصري، هذن الباقيات ما مهجنات، بس هذيك هجينة. شوف ايش قدوتها؟ حتى تطير. تطير وتبيض. اي. يعني بهذا حجمها وتبيض. إيه، تبيض هي. إيه. كبيره ما هي. وشوفوا المصري ايش قد خشن. واكو تهجين رابع هسه شويه وهم اشوفكم وياه. سبحان الله. هاي مبينه، اي ابو صقر مبينه. انكار. والله خلينا نشوف وجهها. ايه حتى نقطتها مال خضيري صحيح. سبحان الله. والله ارفعها ابو صقر. ايه مبينه واضحه، واضحه هجين، راسها ناعم. شوف هالخاشوقه، خاشوقه منقارها قصير. اي. سبحان الله. نطيرها منها. طير. خلنا ناخذكم للتهجين الرابع، خليكم ويانا. راح يذب لهن اكل، يذب لهن ببطن الحوض، لان الخضير يحب يغط راسه وياكل. مسوي المحمية مالته شبك من فوق، ما ادري عايف وياهن حمام، الحمام ما ادري يريد الخضيري كفشه، هم يريد يهجن الحمام على الخضيري. هذين النثايا خضيريات وذنيك الفحلة، دائما الفحل يجي احلى من النثية. رب عليهن والله. طبعا كلهن بريات وبيهن طقة وحشية، يوهرن من يمي لان غريب عليهن، ما اعرف شنو الوضع. شو شلون شردن؟ يشردن من يمي، بس اجي يمهن يشردن. هسه يجي يهتم ابو صقر تحودهن من هناك. هذا كله خضيري بري. طبعا هذا انتاج ابو صقر، يعني جاب امايات خضيريات وانتج من يمهن. شوف شلون هذا كله الخضيري البري كان نايم فوق. وطبعا تعرفون الخضيري البري الاصلي تبقى بيه طقة وحشية. هذا اول واحد صوره. وينه؟ هذا اول واحد العلي. العلي؟ هذا الجايون الكبير ابوهن. كان بعده ما صابغ. بعد حتى هسه ما صار. حتى ناعم. هذا ابو ذنيك البيض. ايه اتذكر البيضن عندك ابوهن. هذا شوفوا بعد الحد هسه ما صابغ. مبين طير البر مبين. شوف هذا مقصص جنحانه مقصصهن. انا. اي رجع عليك هذا. هذا 4. اي حتى قاص جناحاته. ايه واحد من عتل راح. جبته من الدوشة وذاك اخوه راح. إيه، يطير ما يظل. هو التشارك وما سالم عليهن. التهجين الرابع اللي قلت لكم عليه الديك العربي على القبج، وبعدها توها جاي تبيض. مو العربي جواد، هذا الفيوم. الفيومي هاي القبجة شوفوها، ماكو مو يمهن. ها ذاك الزغير، هذا الديك الفيومي هو مضرب، وهاي القبجة جاي يتكافشن، يعني دائما يتكافشن، وتوها قامت تبيض القبجة. طبعا القبجة ما وياها فحل، فبيضت على الكفاش مال الديك ومسويتها العالم، يعني التهجين القبج على الدجاج، بس مو هواي مسوينها، يعني ما معروض على الانترنت، ما معروض والناس شايفته الانتاج مالهن شلون يطلع. فابو صقر هسه راح ينتج من يمهن ان شاء الله، وبس يفرخن ويصيرن عندهن افراخ، اشوفكم نموذج من يمهن. ها خلينا نشوف المغارة الطابات فيها فوق. اليوم بس لا تطرق. شوف هذا الدم الدم. وين؟ لا يمك. بعد بالاخير؟ لا يمك يمك يمك. وين؟ ها هذين. هاي اللي فيها الكبيرة العام بيضة. هاي صورتها العام. اللي بعد البيضات هنا. لا هسه تريد تبيض هي قاعدة هناك. بنفس المكان. بنفس. اي ما تعوف مكانها. ما عافت. شوف البريات شلون يدورن مكان ختله. هنا يعني هن من الساعة من الشاهن كلهن كانن هنا صاعدات. بس هذا مكانها هذا ما تيها. تاكل. اي ما دام بيضت بيه بعد ما تيهته. تاكل وتشرب وتصعد بيه، هذا مكان. سبحان الله. اي من العام. بس خوش مكان هذا ختله. اي. هو هذا الفحل. الفحل ذاك الثاني راح. هسه هذا البر مو؟ هذا جبته من الدوشة. اي من الدوشة، هذا الجناية يعرفونه. اي. وجناية ما طير يعرفون هذا. اي مبين ناعم. لسه ما صابوا. اي وذنيك بناته. ذنيك بنات. بناته راكدات، بس هو بيطقه بعده. شوف شلون الطير البري يدور ختلات. طبعا هاي القاع هاي هن يصعدنها. هاي كلها حفرة. اي. اي يصعدنها. اي. شوف شلون الطير ينبش يدور دود يدور. ذيك بنت بيضة بالسطل شفتها؟ اها شوف هم راح اشوفهم شغلة السطل. شوف الطير البري شلون يدور ختلات، يعني هسه الفوق شوفتكم اياها. شوفوا هاي وين مبيضة. شوف شلون تنفخ وتعارك، شوف تعارك. شوف طارت. هذا بيض، هذا البيض الايراني، وهذا البيض البشه البرية. شوفوها بيضتها صغيرونه. كلاهن وخلي لبيتها. ها علي كلاهن وخليتها للمال وياك. البيض الاخضر هذا مال البرية. اي مو؟ كلاهن بوزوا بالعرس خواتم وخليت هذا وياك. والله بوزو بالعرس، هي عندك هنا بوزو بالعرس. العام هواي كضيت من يمهن. جيب شو اسمه براهين هم اذا تقدر. هو بس اكملها، بس هاي راح قاعد اشتغل بيها. يا هي؟ هاي بس اكملها السقف واحط شرك واجيب. ها قلت له راح اسوي سندويش وهاي. اي هسه هاي تخلي لك مثلا من كل نوع زوج. ذاك اليوم مندرين ابو صقر، مندرين ناشرين. شفتهم. اي 150. 150. راح اجيب. اي يا الله هسه نوصل محمية الذيابة. الذياب حافرات جحر كبير. والله خسارة منا انا ذاك هو مبين. لا قوة يبين. اي طب عليهن. طب تعال. خاف يعضن انت طب. ها شوف هذا هو. هو نثيته جوا؟ اي. ذيش نثيته؟ اي. كان الثالث وينه؟ هم وياه. ثلاثة جوا. اي والله. وعلي. للخوات مو؟ اي. ولايث، شوف عيونهن شلون زرق، يتلاصفن خضر على زراق. بلكت الله السنة ينطن انتاج. اي يطن. على هذا الجحر انا اشوف انه يطن انتاج. يطن احتياج. والله. والله العظيم. صار لهن تقريبا موسمين عمرهن؟ اي موسمي. سنة بحافراته يعني. فرشاته من جوا. إيه. مسويتها حوض. اي. هذا ثلاثة سوى شايل. والله ثلاثة نقرا شايلتي. بس واحد عوزك تطلعه، خاف يقتل الافراخ اذا صار لازم انتاج. تطلعه. اي. اي. اي هسه جحرهن مرتب. طلعن لا ما بينات. لا ذني. ذني شوفوا. اي. هم ان شاء الله اذا انتجن هم نصورهن. ابو صقر قلت لي ذني اهوازيات مخلينهن يمك. زيات هذا النمانة مخليني يمي، ذنيك البريات. اي مبين الاهوازه صحيح. اي. هاي ذيك وحدة أربعة هم. الاهوازيات اربعة؟ اي. هاي وحدة شو هاي تندس بصدرها؟ اي. هاي المطيتنا ضحاها ذيك ذي شنو البريات. بيهن فرق هسه شوف. الاهوازي ابو صقر، الاهوازي هجين لو البش العرب القديم؟ والله يقولون هجين. ها والله مهجن على البري. اي بس هو بشوش. اي بشوش. اي وين ما صحيح. تمشي تبين. اي صح. إي. مو موسميه بدم لا، لا، ابيض. صيف وشتاء تبين. والله العظيم. الخضير البري موسمي. موسم ما حيبيض 8 بيضات 9 لسه. اي صحيح. زين ابو صقر، معلومة اخذها منك مو من غيرك، انت شفت مثل ما يقول بايع مخلص بالخضيري. اي. البيض الابيض والبيض الاخضر، ياهو مال البري وياهو مال الايراني. والله الايراني البيض ابيض. هذا زين. كله ايراني. هم تصير البرية تجيبها من الدوشة تبيض ابيض؟ لو مستحيل. مستحيل، من السابع مستحيل. اللي صارت عندك البرية ايش بيضت؟ البرية بيضت اخضر. اخضر، بيض اخضر وناعم. ما بيضت عندك ابيض ابد. وما تعبر التسع بيضات، 9 8 ما تعبر 10. زين اكو عربي العفو ايراني يبيض اخضر؟ لا. ابد. ابد. بس اكو هجين. الهجين يبيض اخضر بس بيضته كبيرة. بيضته كبيرة، انا عندي هجينات بيضة ناعم. والله العظيم. مستحيل الايراني يبيض اخضر. اي هو البرية يكفش الاهواز، تطلع هو اهوازي بس هم برية يذب أخضر. يذب اخضر بس خشنه، البيضة خشنه. خشنه اي. هنا الحكي. هسه هاي معلومة هم تفيدكم، لان ابو صقر مجرب البري ومجرب الهجين ومجرب الايراني. انا سويت عندي وطلعن بيضة اخضر. الهجينات. خضرة كبيرة. هاي الهجينه إيه. من هجنتهن انت؟ إيه. اي مضبوط. خضرة كبيرة. البرية خضرة صغيرة. اي البرية خضرة صغيرة وتبيض يمتى بالواحد بالثاني لبه البر. اي. هاي البرية. اي الناس يشوفون هذا بعد الحفل ما صار. هسه هذاك كفشة. هذاك كفشه. شوف. هاي البر الكبير. كفشه ببطن الماي. طبعا هو يكفاشه اكثر شيء ببطن الماي، مو صحيح؟ ببطن الماي. طلع حكي. تطلع هجين. إيه. اثنين في حله. هذا الاهوازي كفشه بعد. ايه بالبداية كفشها البري والنوب الاهواز يركبها، يعني راح تطلع هجين 100%. إيه. فهو ما يريد يطلع هجين ولا يريد ايراني، يريد يصفيهن بشوش بريات، العفو خضير البر الاصلي. اي لازم تصفيهن. والله لا تطلع الهزة. ها؟ والله لا تطلع الهزة. شلون؟ الا بالجزيره. ايه بعلي، اذا طلعهن راحن بعد. الا بالجزيره. ايوه علي. هذا علي. ابو صقر سولف لي شلون طارن من يمك وصار المثلث وانقلعن. ابن عباس طارن صارن شلون السهم. ايه. عبرن للجزيرة كلها. باتين وثاني يوم يلا رد. يوم كامل راحن. يوم كامل اكو ولا صار عليه، قال ما طول سهمه قال راح يسف. يهاجرن. إيه. صار شلون السهم. طلقن وراح للجزيرة. هم زين ما رموهن. اي لا صادفت الرماية بعدهم ما طلعوا. صحيح بوقتها بداية موسم. اي بس لو هسه لا ما يرجع واحد. هسه اذا طارن يقطعن، يقطع المسافة. لو هسه واحد ما يرجع. هم يقطع المسافة وهم يسفن على البرق وطقه ما طقه. اكو ولد يعني بالزويه. اي. بس هاي بصماته قال هذا وصلن يمي. يابا. حسين ابو عبد الله قال وصلن للشط. اي. من فوق انا وجه. يرمونهن. اي. وعلي قصبوهن قصب هم زين، هن بيهن 60 راحن؟ يا زين. ازيد من 60؟ زين سفن سفه وحده ذن 60. بالعباس طلعن طلعن. وعلي ما تنام لو رامينهن. الامام علي. هم زين والله، هم زين ردن. حطيت هذا من عتم سترت علي. اي احسن. كان ماكو شبك. كان ماكو شبك وطار سفن. وعلي كان يعبره منه، يطير من فوق هذا يعبره. شلون هسه حطيت عليه؟ على الشبك. عبيد يتلقان بام سفيفه. شلون ما من عليه؟ لا، كان ماكو صياد. اه. والله العظيم. هاي تقريبا بالثامن بالتاسع. نعم يعني. لا، هسه بداية موسم، اي بداية هجره. حطيت هذا، يلا سترت عليه. هذا شنو حطيته؟ وكل هذا راح ابدله، احط مال حديد. اي، هم جاي يطلع لي. مال حديد يطلع عنها. اي ابو صقر، بالله وين الفتحة اللي طار منها الخضيري؟ الفتحات اللي طارن منهن. هذا من يطلع عنها. هذا الفتحات صحيح، هسه انتم تشوفونها الفتحة كبيره، بس للخضيري مستحيل يكون يطلع. وهسه جناحاته باح، هسه شبه. جناحات المفروض ما يعبرن. إيه. يعني هالقد ما يعني طير رشيق ويقدر يطلع، يلوي روحه لو يعني بالمطيار، عنده لياقه ويطلع من هاي الفتحات ويطير ويروح، يظل يفتار وبيهن يكضهن وبيهن يرحن. وين راح عنه؟ ابو صقر، هسه عندك فرخ خضير صغير نشوفه؟ يعد بالفقاس. بالله خل نروح، خل نشوفه. طبعا هذا الفار مأذي ابو صقر، ياكل بالبيض، يزرف بالبيض، مخلي له صياد، وهذا الصياد هواي كض بيبوز بالعرس. هسه ابو صقر شو يسوي لها؟ الله عليك. موته. هم زين اعترفت. موته. خلها. مو بالتصوير، خلاص بعدين. خلها. اصيح البزونه ولا؟ لا، العالم تعرف الفار مؤذي. هذا البزونه. عندك بزونه؟ هاي يا الله. هاي الفقاسة؟ ما شاء الله. هذا فرخ الخضيري. اللهم صل على محمد. لكن ما طلع. ليش ما تطلعهن؟ بعتها يومين ثلاثة. ليش؟ جو ببرودة. بطن الفقاسة يومين ثلاثة. إيه. خطيه. ما علي شيء. وعلى الدفو. ما يختنق؟ لا، شعل. خاف تنفسية شيء. لا، ولا علي شيء. قوم. ما شاء الله. زين، هذاك شنو هو؟ كنا سمنانه. هذا مال دجاج؟ اي، مال دجاج. تو طالع. اي. شوف هذول افراخ السمنانه. هاي يمكن. صيرون هذا. عندي بيض مال سمنان بري، لو قايل اللي تجيب لك اياه. بعد هذا مش قد البيض. مال بريات، لا مال بري. بيضته صغيرونه والله، هي صغيرونه. اصغر من إيه، أصغر. هاي ذاك البيض بتاع الدجاج. ابيك صدق، شوف وايد بيضة ذني. ها؟ على ما من انواع. هاي البيض مال السمنان العادي. هذا ما يقف ابو صقر؟ ما يقف؟ لا، ما يقف. بيض وتمشي. هاي البيض. بيض يختلف. اي. قد بيض وانا بتاع الدجاج ترس. هذني شلون راح تعيشين الافراخ مال السمنان؟ صغيرون حيل. ولازم تسوي له حضانة صغيرة. بس بس شوف ليش حاطه ماي؟ بقبق مال قبض البطل يغرق فيه. صدق يغرق. وعلي يغرق، لا تحط لك كبير. هذا قبق مال البطل. ويشرب منه. اي. اي، صغيرون، شنو هو؟ قوة مسيطر. دهن بقع. هذا بيض. اي، بيض. هذا بقع. صغيرون. اي. والله يضحك. هاي امه. هسه امه ما تكرك لعود؟ لا، ما تكره. شو ايش كبر؟ يا بي ضايع ضايع بيدك. ايوه علي، حلو. ابو صقر، هاي الاجانب يربونه ويعتنون بيه. اي. عاشت ايدك والله. هاي امه؟ اي. هاي السمنانه ام هين. هذا طبعا ما دواجن السمنان. طبعا ابو صقر ناصب شبك، قال خلينا نشوف الشبكات بالك الصايدات، خلينا ناخذ لنا فره عليهن. بالله يوسف، تعال تعال اعبر سبح. لا، وين يقدر؟ لا يا بابا. ها. تورط الزلمة. جا شلون ناخذك وياك؟ احنا ما نقدر نطبق عليك. نطبق نصعدك؟ ها؟ لك لا تنقلب، وين نصعدك؟ ها، لا، راح نعوفك ونمشي. هلا. شلونك؟ حفظك الله. احمد. يلا راح نمشي احنا. محتاجين شيء؟ هو راح نشركم والله. ها اي راح نروح نجيب ذنيك البشوش، ذنيك البيض مالات ابو صقر وعبرات ذاك الصوب. راح نروح لهم. ولك شبح شنو غير صور كم؟ ابو صقر. رياضة هاي. اي والله صدق وعلي. قطعنا لنا كيلو. هذني مشينا طبعا ويا قصينا الماي قص ويا الحادور على مود هذني البشوش، خاف يشردن يباتن برا، رجعناهن. كلاوتشيات شلون كان دايحات بذاك الصوب وعلي هذاك اللي مسربت، هذاك الخضيري هو قائدهن، هو يمشي بيهن ابو درب. يا كلاوتشيات عبيد هسه هاي بالكسريه. هاي مصرية ايش عندها وياهن؟ وياهن هاي رابية. كم ذني ربعك المصريات. لا رابية وياهن. ها ردن رده. بس لا يعبرن. هاي يذب شوص، الجماعة يذبون شوص. قدور عاد ما شو السنة افتكر. والله وين الصدق قدوري؟ فارغة؟ كان مو خوش خبر هذا. هذا هيكل ابو صقر اليوم. طبعا هاي يقول ابو صقر يقول على الظاهر ذيب منيبها؟ اي منيبها، هذا ناب. بعد واحد، بعد غيره، بعد غيره. طبت عليك. اي هاش هذا ناب، هذا الطاقة شوفوا. هذا الثاني. اي هذا الثاني طايب توه، بس هذا ناب مغرز كلش. إيه. بس لمت قوة طيبتها. اي بعلي. خطية سيفسه. لا تجين. طبعا هذا اللي بسيفس هذا الخبيث، خل اشوفكم ايش قتل قبل شوية. شوف قتل هاي الدجاجة، يعني شايفين هيك قتلها موت موت كلش، زرف عيونها زرف، مموتها تموت. هذا الريش مالته هناك الظاهر نكته نكت كسر ضلوعها. والله خبيث، والله خبيث كلش. بيضة مال ايش؟ اي كا هاي اللي كفش بيها الديك. اي والله. اي كا شنو بعد؟ هي معروفة هاي. ها؟ معروفة هاي، الناس تعرفها. اي بس ليش ما تقففها؟ ها؟ هسه هاي اول بيضة. شو انت تلقى بيض هذا الباقي؟ تلبد حبستها. والله منها هاي تلم. شوف اجواد. اي عاشت ايدك، عاشت ايدك. هسه هاي بس لمهن لمهن. إيه. مو قبل تقففها. لا. لو شو تقول شوفها والله شكل ما شكل. نشوفها. اي ازرقها بالفقاسه. اي. بلكت الله تذب لك هجين. هو الذب 100%. اي 100%. يا كلب مش قادر تفتر علينا، ايش عندك وخر؟ تشوفون هذن البيض؟ هذن بيهن وحده خضيريه طفرة بيضة قطن، هاي تشوفونها الصغيرة كلش، هاي طبعا امايه، والطيور حالها حال الخضيري البري، هي برية بس طلعت طفرة. هذا الفحل اليوم، هاي اللي فيها الفختيه الزاوجن، وهذا ابنها، هذا الكبير وابنها الصغير راح اربيه وازقله بايدي، يعني اربيه كبره الف. وهذا الانتاج هاي طفرة هجين، يعني هجين تهجين بين الحمام وبين الفختي الكريمي، طلعن نوع جديد من الطيور. خلينا نشوف هذا النوع الجديد شلون يكورف وشلون يزوج، ونقدر نبزر من عنده لو ما نقدر. طبعا هاي التبزير هذا او الطفرة هاي طفرة ابو صقر، هو طلعها، هو زاوج هذني وخلى هذا يطلع من عنده. ونقول سبحان الله. لين تنتهي حلقتنا، تحياتي لكم، اخوكم جواد عباس، انتظرونا الحلقات الجاية على الطفرات اللي طلعها ابو صقر. اودعناكم.